يجب علينا أيها الإخوة أن ننظر إلى النعمة الموجودة قبل أن ننظر إلى النعمة المفقودة. وحصير في بيتك أفضل من سرير في المستشفى، وضيق في الرزق أفضل من ضيق في التنفس. واعلم يا حبيبي أن المال هو أدنى درجات الرزق، وأن الصحة والعافية هي أعلى درجات الرزق. والدليل أيها الإخوة على أن هذه الدنيا حقيرة لو أن الإنسان منا إذا أصيب بصداع شديد في رأسه لمدة 5 دقائق فقط، في هذه اللحظة يتنازل عن جميع أملاكه ليرجع إلى حالته الطبيعية. فيا أخي، اليوم أنت تنام بلا مهدئات وتستيقظ بلا وجع وتقضي حاجتك في الحمام دون أن يرى عورتك أحد، وأنت تمشي على قدميك بفضل الله سبحانه وتعالى، فأنت ملك من ملوك الدنيا.